فأقبل علي نحو القصا وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت القصا؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لوائي. نعم قد عزمت لك. فدخل علي تحت القصا ثم عديت نحو القصا فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت القصا؟ قال لي وعليك السلام يا بنتي وبضعتي. قد أذنت لك. فدخلت تحت القصا فلم نكتملنا واجتمعنا جميعا تحت القصا. أخذ أبي رسول الله بطرفي القصا وأوفي بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن صالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم وإنهم مني وهم الرزق ودارهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماعا مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدورا ولا فلكا يسري ولا بحرا يدري إلا لمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت القصا. فقال العمين جبرائيل يا ربي ومن تحت القصا؟ فقال الله عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعادن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض وليكون معهم سادسا؟ فقال الله عز وجل نعم قد أذنت لك. فعبد العمين جبرائيل وقال لعبي السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماعا مبنيا ولا أرضا مدحيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يدري ولا فلكا يسري إلا لعدلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذنوا لي يا رسول الله؟ فقال أبي وعليك السلام يا عمين وحي الله نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت القصا فقال جبرائيل لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا تحت هذا القصا من
الفضل عند الله. فقال والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب القوى. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا